بقيتش بدخل المحلات اللي بتبيع الحاجات الرخيصه علشان خاطر، خاصه للبشره، انا بتكلم عن حاجات البشره، علشان خاطر انا مش ضامنه الحاجات دي على بشرتي هتبقى عامله ازاي، سواء سكين كير او سواء ميك اب. ليه ادمر حاجز بشرتي بحاجه انا مثلا مش عارفه مصدرها جاي منين، مش عارفه هي معموله من ايه؟ فبقيت اسكيب الحاجات دي خالص. اي حد بيقول لي تعالي مثلا ندخل نبص بصه، بقيت بتجنب الموضوع وبقف بره. ليه؟ لان انا عارفه ان انا هدخل الم حاجات شكلها من بره. احنا كبنات بنقتنع بشكل الحاجه من بره، فبنروح جري نجيبها. ليه؟ ما اعرفش. وحاجه كده اصلا مش هنستخدمها، او حتى ممكن نستخدمها مره. فما بقتش برضه ان انا ادخل المحلات دي عشان خاطر عارفه كميه الحاجات اللي انا هجيبها ومش هستخدمها. فبقيت بعمل ايه؟ بقيت بستنى كل فتره، مثلا لو انا عايزه حاجه معينه وعارفه ان البادجت بتاعتها عاليه، بس عارفه ان الحاجه دي هتبقى كويسه على بشرتي، او بشرتي هتستفاد منها، او مثلا لو سكين كير، فبقيت زي ما بقول لكم كده بجمع البادجت اللي انا مثلا عارفه انا عايزه اجيب مثلا سيرم بالمبلغ ده، فبجمع البادجت بتاعته وبجيبه مثلا بعد فتره لما اكون حوشت له. لكن مش بروح مثلا اجيب كذا سيرم انا مش عارفه هو مصدره ايه، او مش عارفه هو مثلا تاثيره على بشرتي هيكون ايه. هل مثلا ده هيديني نفس افكت الغالي، ولا استنى شويه واجمع للغالي، علشان خاطر انا في الاخر كده كده برمي فلوس ومش ضامنه هي على بشرتي هتبقى كويسه ولا لا.